انا الهن لابت في الخن هلنج وتقرم وسهن اللي تخرش مهجم سجن وهعالجه على حسابي اللي يعيط ويقول اي يطلع مستوي قوي مش نايم فيه الروح ويا دوبك حي ويصوت يا خرابي يا خرابي يا لهوي يا هتتخموا ده الكل هلف على مشامه سبع لفات وشك زرق صفر حمر تعصب ليه تتصدر ده احنا بنروش ونهزر هيتهتهوا يمكن يتشلوا ويبرقوا يلطموا يحولوا قربوا شوفوا عامل ضلوا مهرجانا الكل من الخوف اتحول وهاني اهو كل سنة وانتوا طيبين ورمضان كريم وان شاء الله حلقة النهاردة تسقسقنا ضيفة النهاردة ضيفة اوزي كندوزي بتنور في الضلمة تحس انها فانوس شبورة في عز الضباب رغم ان حجمها صغير لكنها متعددة المواهب تمثيل ماشي مذيعة ماشي مدرسة فيزياء ما تقولش لا اول مرة تطلع في برنامج بقالب علشان هي حريصة ما تقعش في الخية بس على مين يا بيبي ضيفتنا النهارده شقراء القطب الشمالي ايقونة سهر الليالي اللي بقولها لو كنت قدرت من برامج المقالب تهربي جه اليوم اللي فيها تجربي يا رزان يا مغربي يا رزان بحبك قلتوا له هاي لا تشارلز هاي يلا تعالوا معي كل من الخوف اتحول وهاني اهو كل من الخوف اتحول وهاني اهو هز الجبل وينه هيدا؟ ممكن تسافر عهدير البوسطة كانت نقلتنا من ضيعة حلايا غني حبيبتي ما هو اللي أول غنى آخر حادثة أنا ابني اسمه رام انت على اسم ابني وتذكرتك يا عليا وتذكرت عيونك يخرب بيت عيونك يا عليا شو حلوي الله شو حلو الابنين رام 19 رامي عم تسمعني نعم بوس ببين عندي على السيستم ان العربية طلع للشباك ليش طالع بوس عندي شغلة بدي اقطعها وبرجع مع الفنانة رزان مغربي يا الله مهضومة كتير يا المرة حبيبتي أهلين أهلين يا حبيبتي مدام أهلا وسهلا بحضرتك ركوخ رامي رامي كوتيم كوتيم نعم خلص مشوارك وحكيني احتمال عوزك بعد هيك حاضر بوس حاضر هيد البوس تبعيدك مع هدم بس هو بوس زلمة بس عامل عملية لصوته اوكي سوري سوري نعم صباح حبيبي الله يسلمك وين ما نروح وين ما نجي بالقطنة على الجي بي اس ما في مجال بيرفكت خير للأمانة والسيفتي والسكيورتي عم اهلك تسلم لي رامي نوري لأنه انبسط بهالمناظر الحلوة لأن الطريق ضيق شوي هون بتخوف طبعا شوي شوي دخيلك يا رامي يا
مش بسرعة لأن الطريق ضيق شوي هون بتخوف. ايه طبعا شوي شوي دخيلك يا رامي. ده انا خايف تقع تحت الكنبه ما نلاقيهاش. يا رامي لا يا رامي رامي يا رامي يا رامي دخيله يا رامي يا دلي يا دلي ويا تعتيري يا دلي يا تعتيري. احنا نستنى كده يا رامي تعتيري يا رامي يا عالم يا بابا دخيلك يا رب بليز دخيلك يا رب يا رامي فوق يا رامي يا رامي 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 كلب حرامي سرق اللحمه من قدامي. رامي صفاش رامي مبين عند السيستم مش عم تمشي ليش واقف رامي مسيو رامي عم تسمعني ليش واقف رامي منك منيح بعدين شو بكي شو صار شو صار عملنا اكسيدون وين رامي يا مسيو عملنا اكسيدون طلعنا على الطريق دخيلك العربيه راح تقع دخيلك يا رامي يلا سترك يا الله سويتو اكسيدون سترك يا الله اهم شيء السياره صار لها شيء السياره صار لها شيء يا عم بقول لك حنموت يا رامي ستر رزاز رامي رامي يا قلبي نعم السياره صار لها شيء عم بقول لك الحقونا دخيلكم وين عم انتي خلاص تعا جيب حدا رح نموت يا رب دخيلك يا الله ابني دخيلك يا ربي يا دلك يا رزان يا تعتيرك يا رزان نقتل فيبا رح يحكي الشرطة فيت تانسيون الوضع كتير خطر دقوا للونش ليجي يسحب السيارة حنموت يا عمي ما بتفهم أقولك حنموت ما تدعت الهم رح احكي الشرطة هلأ شايف شغتين والونش يوصل ويسحبك دخيلك ست الرزاز بس بسرعة العربية واقفة ست الرزاز ما راح تكمل الرزاز يا مرة ردي علي طمني يا قلبي يا ربي فيك يا عمي شو فيه يا رب دخلك يا الله أهم شي السيارة صار لشي يا عمي سي طول على السيارة حقسني لك ما دربة يا ربي شو فيك السيارة هتموت مش عاملها سيرونز يا الله اخترب بيتي انا مندهش الرزان منهارة بس ما شتمتش والله طلعت غلبانة سامحني يا رب رزاز مغلوبي يا رزاز نعم يا مرة انت عاملة سيرونز لحالك دخيلك شفنا الموت بعيوننا يا عالم يا ربي يا عم اتصل بالحسن برول دونير لبوليس الغوت بس فيهم بوتياش اليارب فيهم بوتياش يا عمي انت ما بتفهم ليش هيك انا بحبك وامي تحبك من هي وصغيرة ست رزاز اذا الله كتب لك عمر فيني ما بعذبك اخذ معك صورة يا عمي شو بدنا حدا يزعلنا فهم حتموت مش كفاية كده أنا ليه بمشي ورا الإنتاج في الأذية؟ أنا لازم يبقى لي شخصية كل من الخوف اتحول وهاني أهو هز الجبل كل من الخوف اتحول وهاني أهو هز الجبل حدا يساعد سفلي بس يا الله يخليك دخيلك أنا واحد مصاب رامي ضلك يا رامي لو سمحت يا رامي دخيلكم نزلونا لا بليز نزلونا يا جماعة بليز حط الحزام بس حطيته حياتي يا ماما يا حبيبي يا ماما مش فاهم الناس من لبنان وبتخاف من الجبال ازاي شو رح تعملوا فينا بصي
يا رب يا رب يا محمد يا رب. ست رزاز، ست رزاز مغربي، بعدك عايشة؟ انت عايشة؟ شو صار عندك؟ شو صار؟ بابا عادة رد عليك، بابا عادة رد عليك. شو صار؟ أهم شي السيارة، السيارة صار لشي، طمني قلبي. يا رب دخلك. Je suis très content مشان بحكي معك. ما قادرة، ما قادرة دخلك يا الله. يا رب دخلك، يا الله دخلك يا رب. بحبك كثير الرزاز عم تسمع. يا الله. شو عم بيقولوا؟ شو صار؟ السيارة، السيارة، أهم شي السيارة، السيارة صار لشي. لعل السيارة يا رب. حاشتري لك 10 سيارات؟ نزلنا. يا الله، صدرك يا الله، عم بيقولوا الوير انقطش. بابا ما بدي اسمع. خلاص، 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 خلاص. يا رب الله. يا محمد يا الله السيارة. يا رب يا رب يا رب احمي السيارة، يا رب احمي السيارة. يا الله I love you يا رب يا مامي يا مامي يا رب I love you يا مامي. دخيلكم يا الله يا ربي. اي يا ربي يا ربي لا بليز بليز يا ربي لا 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 يا مرة. ليه ما عم بتنزلونا على الارض؟ ليه ما عم بتنزلونا على الزفت؟ ليه؟ خلص خلص خلص. يا الله بحبها بحبها كتير. أنا آخر واحد سمعت صوتها خليكوا شاهدين. كانت تحب لبنان، لبنان تكرمها. يا جميع عارفونا دخيلكن، دخيلكن يا جميع. ما بتخافوا الله أنتو، ما بتخافوا الله، ما بتعبدوا شيء. الحمد لله الحمد لله لسه عايشة. أستاذن بالإذن سيسان رح تدلي وحدك، شوفي علي الله تواليت. يا رب دخلك. أعصابها باظت. رزان رزان رزان. أيوة رزان. أيوة. أنا هاني رمزي. أيوة أنا هاني رمزي حبيبتي، بحبك يا رزان. الحمد لله على السلامة. معلش سوري، أنا فعلا آسف. عشان خاطري سامحيني، احنا كلنا بنحبك. بليز نزلوني، بليز نزلوني، بليز نزلوني. الجيم لسه مخلص. لو سمحت يا هاني، لو سمحت بليز رامي. قولي سامحتك عشان تنزلي. رزان سامحيني. قولي سامحتك عشان تنزلي. سامحتك. قولي سامحتك يا هاني. سامحتك بليز نزلي لو سمحت. مش هتنزلي، شكلها مش عايز يسامحني، مش عايزة تسامحني. لا لا دخيلك يا الله بليز يا هاني. الله يخليك. خلص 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 التالت خلص خلص. سامحتك سامحتك وحياة الله. طب قولي سامحتك من قلبي. بحبك كتير بليز. عشان خاطري يا رزان عايز انقذك. قولي سامحتك من قلبي. سامحتك من قلبي والله العظيم. خلاص تعالى هاتها هاتها هاتها. على مهلك على مهلك على مهلك على مهلك. ابوس ايدك. خلاص حرام عليك، انتوا بتعملوا فيها ليه كده؟ بحبك يا رزان. انا بحبك جدا جدا. نزلوني بليز. حاضر حاضر هتنزلي. اتس تو هارد بيب اتس تو هارد. لا بقالكم حق، بقالك حق. ايه دي؟ طيب انا بحبك وبموت فيك بس ده غلط. وانا بحبك جدا. انا شفت ابري قدامي، يعني اي حرام عليكم بجد بجد. تستوبش دخيلك يا هاني. بليز نزلي. ايه ده هتنزلي هتنزلي. انا مش بوس ايدك. اهدي اهدي بس اهدي اهدي. حاضر بيشغلوا بيشغلوا السيستم عشان يشغلوا. مش عايز حد يشغل هتقرب البتاعة دي لو سمحت. لو سمحت نزلوني لو نزلوني. اهدي خالص اهدي. لو سمحت اهدي بليز بليز اهدي بس. خلاص خلاص خلاص. انت كلنا حواليكي كلنا حواليكي مفيش حاجه. يا خبر ابيض. عشان خاطر ربنا عشان خاطر ربنا. اقعدي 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 بس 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 عشان خاطري ما تعملش كده مع حد تاني بليز. حاضر حاضر حاضر. انا عارف ان الجيم صعب ورزل وبايخ وكل حاجه. يا رب دخلك دخيلك بس بليز. احنا قلنا انك انت اكيد اكيد قلبك جامد وقويه، احنا بنشوفك في التلفزيون وفي الافلام. انا يعني بكون قاعده على كرسي الشهداء بصير شيء. انا يا دلي يا دلي يا دلي يا دلي يا دلي
وهيدا هيدا الشرير، هيدا الشرير. لا ده غلبان، ده غلبان، ده بياخد ضرب ابوه عشان خاطر ربنا. سامحيني عشان خاطر ربنا، عشان خاطر ابنك. اكيد انا بموت فيك يا هاني يا حبيبتي. يا ربنا يخليكي ليا. انا شفت الموت بعيوني. انا مصدقك، انا شايفك الموت. انا شايفك طول الحلقه. حاجه صعبه جدا، انا عارف بجد بجد، بس دي اصعب حاجه عملتها انت. ممكن تودوني عند الاسد؟ اه عند الاسد ارحم. انا بموت في الاسد. عند الاسد ارحم بجد، وديني اي مكان. بس انا عمري، انا طول عمري ربنا بيحميني من المقالب، عمري دايما بظبط. ما تسيبش ايدي عشان خاطري. مش سايب ايدك اهي والله العظيم. انت خلاص كلنا. انت انا قاعده بخاف عليك، قاعده عم بقول جيبوا لي الامبولانس، جيبوا لي الامبولانس. انت تعالى واسمع يا ابني، كذرني انت، خفت عليك ومت عليك. ام سو سوري، قاعده ماني عارفه شو بدي اعمل لك، وعم فايقك وما عم بتفيق، وماني عارفه شو صار لك، وماني عارفه شو صار. انت يعني مش عايزه اقول لك، احنا كلنا عولنا همك. لا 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 لا، ما بقى تحملوني، ما بقى تحملوني. ايه في ايه؟ بليز، بليز ما بقى احد يحملني. احنا حواليك، احنا حواليك. كنت اعمله بعد شيء. ما تخافيش والله، ما في حاجه. خلاص بقيتي في وسطينا. في ايه بعد؟ في شيء بعد؟ ما فيش حاجه تاني خلاص، صدقيني. وجاية شيك قوي، يخرب بيت شياكة البورنيتا بتاعتك. مين السقيل هيدا تبع العربية؟ طيب مين هذا اللي خايفين على العربية؟ تعال عامر، عامر تعال. مين هيدا؟ هيدا انت؟ أمورة ده تعال. معقول انت عامل مود وعم تتزلي على العربية؟ ما تولع 60 على تعال. جيب لك 10. لا ده اللي عمل الحادثة، ده اللي عمل الحادثة، ده اللي كان هيخبط فيكي. ممكن تجي ما ادري اقوم اضربك. تعال انت حاضر. تعال تعال لو سمحت، خد لك منها كده. انت اللي خمست. انا انت اخر شيء شفته. ما حتترك لي ايدي هاني، انا ما رح والله ما هسيبك، والله ما هسيبك. لانه حيعملوا فيه شيء. مش هسيبك خلاص، ما تخافيش، ما تخافيش. شوف هيدا الشيء، ما تخافيش. انا من بيروت، انا ما بنت الجبل، انا هو اللي بشوفهم بالكارت بوستال. انا لازم احقيكي على شياكتك وعلى الديزاين. لا على شياكتك بس. اي لاف يو، اي لاف يو سو ماتش. بس انا انا بس بليز يعني بس. انا ما اتعملش فيها مقالب طول العمر، بفط منهم. هاني رمزي جابني في الاخر يا جماعه. بس تعالى شايفه الواد ده؟ هيفرقع. تعالى تعالى لابس الموضوع ده. تعالى لا انت من اهل الجبل شاهمين. ده اللي بيعمل كل حاجه في المقلب، هو ده، هو ده اللي عامل كل حاجه في المقلب. يلا اتفضل انطلقي. خلاص خلاص خلاص، هذه الاتاري اللي بايدك الحمد لله اللي ولدت. انا كنت عايزه خوي، ما ظنش اللي بقى. لا خلاص مش هينفع. لا انا هجيب بقى قطه. مش هجيب ولا قطه. خليكي بقى بالشيكه بتاعتك ديت عشان يخرب عقلك. طلع شكلي حلو وانا حلو. ايه ده انت جايه مطقمه ذهبي كلها؟ شفتوا الذهب يا ناس؟ قلت بقى، قلت ايه؟ شفتوا الذهب؟ تعالى يا جورج، ده اللي بيسوق. ده اللي حفر لي الحفره. ده لا ده اللي على الونش. ده اللي على الونش. ليه ما عم بتنزلونا بسرعه؟ ليه عم مش ده بتسوق ولا هو؟ امال هو جيم؟ امال اسمه جيم ليه؟ اول مره وقعته تحت ايدي يا جورج. يا نعم. لا وبعدين دلوقتي عم بيوقع ويوقع يفلت شيء. شو اللي كان عم يفلت فينا؟ الوايرات، الوايرات، شايفه الوايرات كلها فلتة. مين الانسان المش منطقي اللي عم بيقلنا اذا السياره صار لها شيء واسيرانس ومع اسيرانس؟ لا ده راجل بشع، واحد لبناني كده يعني. يا اخي هيدا هيدا رضعان. شو هيدا؟ لا لا ده يخاف يقابلك. هيدا ده ولا يعني ولا يقابلك. ولا باسبور ارزه ولا باسبور نسر. ده اكيد باسبور حاجه ثالثه، لانه منه جدع ابدا. مش مظبوط. لا مش جدع خالص، ده بيحركنا. هو بيشل الناس. لا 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 ليك شو عم برجف يا اخوانا. بنت بلدكم حيوها. شفتي لبنان بتعمل ايه في عيالها؟ ولادها هم. اوكي لبنان بقى كده هادي، كل سنه وانت طيب. انا اسف يا حبيبتي، انا اللي اسف، انا اللي اسف. اوعي تقولي كده، بس انت كنت فظيعه. وسوري سوري بجد من قلبي، انا خفت عليكي خوف فظيع. الحمد لله الحمد لله. كلنا بنحبك يا رزان. انا عارفه وانا بموت فيك. لبنان بموت فيك هادي، لبنان بحبوك قد قد مصر واكتر. ربنا يخليك يا رب. حيوها حيوها. عايزك تقولي للناس كل سنة وانتوا طيبين ورمضان كريم، وان شاء الله الناس تتبسط جدا. يا رب يا رب. الكاميرا ديت يلا. كل سنة طيبين من لبنان بلدي. لا